السلام عليكم الحباب خوتنا، مرحبا بكم عند محلات اسطنبول. مرحبا بكم خوتنا، صحة عيدكم، عيدكم مبارك. مرحبا بكم خوتنا عند محلات اسطنبول. دخلت السلعة ربي يبارك ما شاء الله. نذكركم بعنوان المحل، رانا في طريق اللور قدام lycée فرحات عباس، محلات اسطنبول. ديما جديد، ديما l'affaire، la promotion. كمية خوتنا راهي دخلت زربية quantité كبيرة ما شاء الله. الزربية دخلت فيها الكبيرة صغيرة، tapis couloir، انواع المقاييس كامل راهم كاينين. مرحبا بكم خوتنا. الزربيه ب 250 الف راهي كاينه كمية كبيرة كيما هذه. ها هذه هاي كيما راكم تشوفوا، هذه زربيه تاع 250 الف خوتنا. ها و la qualité، la matière الخشينه. كاينه ثاني هكذا تاع descente-lit فيها 3 pièces، زربيه مع زوج descente-lit كيما هكا. هذه دير 300 الف. ثاني راهي دخلت les couleurs، les motifs راهم كاين disponible كمية كبيرة. خل tapis couloir، couloir خاوتنا بالمدوره تاعو راه كاين disponible. لا tapis couloir راه كاينه quantité كبيرة ثاني، فيه les couleurs، فيه ال gris، فيه ال marron، فيه البيج، الالوان تاعو كامل ربي يبارك ما شاء الله. هذه دير 250 الف. tapis couloir 3 متر ومعاه واحدة مدورة ب 250 الف. دخلتنا ال descente-lit هذه، descente-lit هذه هكذا كيما راكم تشوفوا. هذه 3 pièces تاع 100,000. هذه راهم دخلوا فيها motif ات باهيين، قالوا لكم حابة تشوفوها ربي يبارك ما شاء الله. descente-lit 3 pièces راهي كاينه سومه ربي يبارك ما شاء الله. هذه تاع 100,000 خاوتنا. ها تجي هكذا فيها واحدة كبيرة وزوج صغار. ها 3 pièces خاوتنا، هذه دير 100,000. هذه راهي disponible، les couleurs راه فيها بزاف، فيها ال gris، فيها rouge brique، فيها ال marron، فيها les couleurs كامل. ارواحوا للحانوت وخيروا، الوان تاعها كامل باهي. هاي الكمية خاوتنا، ها كمية راه كاينه كمية كبيرة. ها ال couloir ثاني راه كاين، والزربيه 3 على 2 ثاني راهي دخلت، راهي كاينه زربيه 3 على 2. مرحبا بكم خاوتنا عند محلات اسطنبول. المحل راه في طريق اللور قدام lycée فرحات عباس. عندنا زوج بازارات خاوتنا، عندنا رقم 1 ورقم 2. محلات اسطنبول رانا في طريق اللور قدام lycée فرحات عباس. ديما جديد، ديما l'affaire، وديما ال promotion. ها شكرا على المتابعة، مرحبا بكم. راهي كاينه quantité كبيرة ربي يبارك. اغتنموا الفرصة، رانا مع جديد و l'affaire وال promotion. مرحبا بكم خاوتنا.